اه تاع بكري خير. بكري خير. تاع بكري. وعلاش تاع بكري خير؟ Parce que tout en في ليلة يجوز كلش، يجوز العشاء الرجال، القعدة النساء، كلش كما يقولوا حنايا دبرتو عام وخدمتو في ليلة. العشاء نهار. كاك تشوفهم يكثروا. العشاء نهار فلان، والتصديرات تاعها نهار فلان، ومن بعد الاخر تزيدي تسنايهم ثاني كيف كيف، ومن بعد وقتاش يجوا، تما ياخذ بزاف الوقت. و même les cortèges هذوما c'est trop bruyant على بالك par rapport لينا حنايا. دوكا كاين صداع بزاف، كانوا يخرجوها بزرناجيه ولا يخرجوها نسا يجيبوا هذوك المداحات، ماشي c'est-à-dire نسا هكذا من ولد. Par rapport دوك راني نشوف انايا les fumigènes، العياط، الغنى هذا من رايت ما يعني راهم يكثروا. والكثرات c'est غير les jeunes و la finition boîte à gâteau. دوكا الكاطو نحاوه bon، نحاوه الرجال. الرجال معك. Voilà، نساء ونساء واش من الكاطو، يعني boîte فيها حبيبات هكذا قد ما كاش. بكي كان les gâteaux traditionnels، كي تاكلي حبه كاطو تقنعك. دوكا هذيك يعطوك الفاكهه، يعطوك ال banane ولا يعطيك التفاح، mais ça n'a pas de charme. Malgré التفاح وال banane كان dessert بكري، كنا نتعشاو وناكلوا الفاكهه، بصح هذيك la boîte gâteau c'est à part. يعني انت تتمنى لو يكونوا العراس يرجعوا لزمان. Par rapport دوكا non، ولا ما كاش طبابله، كاين رجال يديروا الالي شعبي، كان غير شعبي ولا طبابله، voilà. والزرناجيه هذاك باش يجيبوها ويدوها.